السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة معلومة لصحتك. أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو. سنعرض عليكم بمشيئة الله تعالى تفسير رؤية الفول السوداني في المنام. ولكن قبل أن نبدأ، إن أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا أن تدعمونا بلايك، وأيضا اشتركوا في القناة لنستمر في تقديم الأفضل والمزيد بمشيئة الله تعالى. تفسير رؤية الفول السوداني في المنام للرجل. إن الفول السوداني قد تم تفسيره في كتب تفسير الأحلام على نفس النهج ونفس المعنى الذي قد ورد في تفسير رؤية الثمار ورؤية الحبوب ورؤية البقوليات. وتناول الفول أو أكله في الحلم يعتبر من أهم العلامات التي تدل على رزق وفير ومال. فمن قام بتناول الكثير من الفول السوداني في الحلم قد ينال كثير من المال، ومن تناول قليلا منه يكون نصيبه أقل. من يرى كأنه يقوم بشراء فول سوداني كثير في الحلم فإنه سوف يجد نفعا في أمر ما به خير كثير، سواء في عمله أو دراسته أو سفره أو نشاطات أخرى. وهذا في حلم البنت العزباء يكون حدثا سارا، ويكون خاص بعلاقة عاطفية أو العمل. كما أنه يدل شراء فول سوداني بحلم المرأة المتزوجة تشير إلى أنه سوف يزيد رزقها. أولا، تفسير رؤية الفول السوداني للمرأة المتزوجة في الحلم. إن رؤية الفول السوداني في حلم المرأة المتزوجة يشير بشكل أساسي إلى رزق وفير وكثير من المال سترزق به صاحبة الرؤية. وزراعة فول السوداني في المنام، من رأى في المنام وكأنه لديه أرض يقوم بزراعتها فول سوداني فإنه سيقوم بالسفر من أجل بعثة أو من أجل العمل، أو يقوم بإبرام صفقة مع شخص أجنبي، أو يقوم بتحقيق أرباح تجارية واسعة. وإذا رأى في الحلم أن شجرة الفول السوداني مزدهرة في حلم المتزوجة يدل على تربيتها الصالحة لأبنائها. فإذا رأت وكأنها تقوم بجني حباته وتقوم بوضعهم في الأكياس أو تقوم بتجميعهم داخل المخازن، فهذا يدل على نجاح أبنائها في الدراسة أو السفر أو الزواج أو العمل. فإذا كان المحصول متكدس ويدل على خيرات وفيرة وسيجد زيادة ملحوظة، على سبيل المثال في المال أو الصحة أو الستر أو العافية. توزيع الفول السوداني في المنام. من رأى في الحلم وكأنه هناك شخص يقوم بإعطائه فول سوداني فأخذ منه الفول وقام بأكله، فإن هذا يدل على أنه سيتزوج في نفس العام. وهذا التفسير يجري على إذا كان صاحب الرؤيا شخص أعزب أو عزباء. فإذا رأى في الحلم وكأنه يقوم بإعطاء الناس فول سوداني الذي كان لديه أو قام بشرائه من قبل، فإنها تدل على أنه يتصدق أو يأتي أمر ما يكون جزاؤه كقيامه بالصدقة. وقيل أيضا أن الناس ينتفعون بعلمه أو معرفته، وربما يذاع صيته. تفسير رؤية الفول السوداني في الحلم للبنت العزباء. وربما يوجد لديها أمنية في قلبها قد أصبحت قريبة جدا. ما معنى أن يحلم شخص ويرى أنه يأكل فول سوداني؟ إن رؤية الفول السوداني في المنام تشير إلى أنك تحتاج لأن تحصل على الحقيقة أو حقيقة حالة معينة. ورؤية وأكل الفول السوداني في الحلم تشير أيضا إلى عدم وجود مال. تناول فول سوداني في الحلم يشير للمناقشات العائلية والمشاكل التي سوف تزول في وقت قريب جدا. إن رؤية الفول السوداني في الحلم هي أفضل فال لكل من يرغب في إنجاب طفل، فيمكن أن يكون لها هذا الحلم ضمانا لوصول طفل قادم. أما رابعا، فتفسير رؤية الفول السوداني في منام المرأة الحامل. رؤية الفول السوداني في منام المرأة الحامل تدل على الخير وتبشر بولادة سهلة وسليمة بوضعها الصحي الممتاز. وإلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى من الله تعالى أن يعجبكم. فإن أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا أن تدعمونا باللايك، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس ليصلكم كل الجديد والأفضل. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.